يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقي في قول كن أمن، فإن الخير عندك يجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبلا افتقاري إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن طردت فأي باب أقرع. ومن الذي يدعو واهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. بالذل قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع. وجعلت معتمدي عليك توكلا، وبسطت كفي سائلا أتضرع. وبحق من أحببته وبعثته، وأجبت دعوة من به يتشفع. اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، وارض بنا يا من إليه المرجع. ثم الصلاة على النبي وآله، خير الخلائق شافع ومشفع. عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها،